If you can see it here and you have the courage enough to speak it, it will happen. انت باقي ما بغيتيش تفهم الدرس. راه كيفاش كدوي على راسك، وماشي كيفاش كدوي على راسك، كيفاش انت شايف راسك وكيفاش انت مآمن براسك. انت at the end، انا ملي كنقول الكبير، انت كتقول حنا ناس دراوش وحنا مقاو علينا وحنا كنعانيو، حياة امك هكاك دايره. ما باغيش تفهم الدرس. فهم الدرس من الكبير. خذ الدرس من الكبير. هو سايق الحديد الكبير، الماصو كبير، ال bank account كبير، كلشي كبير، الحمد لله. اهم حاجة ثق في الله، خدم، ثق في راسك. الشيء اللي ما كنتيش تثق في راسك وامن براسك، كيفاش كيبان لك راسك. الدراري، البنات، لقيتوني مريح هنا خدام قدام PC، ونقول من دابا شوية نبارطاجي معكم شي لعيبات هنايا، ومريح خدام. شوف اليوم معلم بالروج ولا داز واحد النهار ماشي نشط، ما كاين الخدمة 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 الخدمه. لدابا 12، دابا 12 قل القسم هنا في الطالون ديال الليل، وباقي خدام، وباقي غادي نزيد نخدم واحد الساعتين. يعني ما كاين غير الخدمه، وفي نفس الوقيته مرة مرة واحد الساعه، ساعة ونص كنهز انستغرام واحد 5 دقائق كنسكرولي شويه، ويطلع لي هذا الفيديو ديال كونور ماغريغور. يلاه بارطاجيت معاك دابا شويه. خونا ما عنديش معاه، انا عندي معاه خبيب كثر، ولكن عندي معاه ما عنديش معاه تيبقى ناجح، وعندي معاه ما عنديش معاه ديما تنقول اسمع الهضرة ديال الواحد، ما كيهمناش شكون اللي قال، واش هضره كاينه ولا ما كاينش. هضره اللي قال كاينه واعرة وعجباتني، ونقول نعاود نبارطاجي مع التوجه ديال ستوري ديال البارح. قال لك بخلاصه، قربت هاد ستوري، قال لك الا كنتي كاينه في دماغك وعندك الجرأه، الجرأة مهمة باش تدوي عليها. ان شاء الله، ان شاء الله طاريه طاريه. كما عارفين الاخوان، كنا درنا واحد التحدي، كاع اللي نجح فيها التحدي هذا كان من شهر 12 حتى لاخر شهر 3، كاع اللي نجح فيه غادي نتكلفوا حنايا بكل شيء باش هو يجي لتايلاند. غادي نقادو ليه الفيزا، الطيارة حنا اللي غادي نشدوها، لوطيل ديالو، ماكلتو، les activités اللي غادي يكونوا هنا، وبزاف ديال الحوايج اللي غادي يكونوا هنايا حنا غادي نتكلفوا بهم. والتحدي هذا كاين ثلاثة الاهداف. كاين اللي غادي يدير اكثر من 100,000 دولار، غادي يكون عنده، غادي يدوز معنا 6 ايام و5 ليالي، خمسة ديال les nuits. وكاين اللي غادي يديروا اكثر من 300 الف دولار، وتا هما كاينين تبارك الله، غادي يدوزوا معنا انا ويحيى 7 ايام. وكاين اللي داروا اكثر من 500 دولار، 500 الف دولار، وتا هما تبارك الله كاينين. غادي تصدموا ملي غادي تشوفوهم ان شاء الله، ملي غادي يجيو غادي تصدموا، غادي تصدموا. راه العدد ديالهم كاملين تيفوت 100. غادي يدوزوا معنا انا ويحيى 9 ايام ان شاء الله، وغادي تشوفوهم ان شاء الله، وغادي تشوفوا بزاف ديال الحوايج ندوي عليهم في ستوري الجاي. وتبارك الله العدد ديال هاد الناس هادو عدد مهم، زعما راه فايت 100، راه ما ساهلاش، علما ان راه كان بزاف ديال الناس دايرين 300 وبزاف ديال الناس دايرين 500، والعدد ديالهم في ال total فايت 100. ان شاء الله العدد بالضبط غادي نبارطاجيو ملي يكونوا هنا في تايلاند، وغادي تشوفوا، غادي تشوفوا معاك، غادي تشوفوا، je suis sûr، فهمتي، بنادم غادي تموتيف، لان بنادم تيبغي يشوف باش يثيق. والخوت، التحدي راه ما فيهش بزاف، راه ما كندويش على بزاف، كندوي على 3 شهور، 4 شهور، وكانوا الناس يكونوا كثر، ولكن كانت العطلة ديال الشينوا، يعني واحد الشهر ما كايناش خدمه، السلعة كوموندات تسنى بزاف، كانوا بزاف المشاكل. يعني تخيل معايا ال période الجاية غادي يكونوا كثر. كان بزاف ديال السدان ديال ال account حتى هوايا في شهر 12، راكم عارفين الاخوان مع راس العام وكاع هذا الشيء، والحمد لله كانوا الشباب كثر. الهدف الدراري من التحدي هذا هو غادي نجمعوا بزاف ديال الشباب اللي هما sérieux، راه هذا خونا sérieux، باش نانفيستيو فيهم فلوس ووقت و connections، لان راه موجدين لهم بزاف ديال الحوايج هنا. واكبر عائق الاخوان وامرض مشكل في هادشي ديال ال e-commerce ولا internet marketing en général هو السدان ديال les comptes. انا ما طحتش من السما، هادي هي الميزه، ماشي انا جينا بق علينا service، لا، دوزنا ال e-commerce، دوزنا ال internet marketing، دوزت CPA، فين يبان هادشي كامل. هادشي هو اكبر مشكل كان هو السدان les comptes، وهاد المشاكل حليناها. وعلاه قلنا كاين des solutions غادي نبارطاجيهم مع الناس اللي sérieux. هادو كاملين ملي غادي يجيو انسى هاد المشكل ديال سدانت les comptes وهادشي، غادي نبارطاجيو معاهم من الاخر الاخر. واخا يبارطاجي معاك المعلومة لانه حضر ما غاديش تفيدك، لانه غادي نعطيوه l'accès ل some connections اللي انت مريح على برا ما يكونش عندك عليهم l'accès، وما غاديش تدخل داك ال network، فهمتي، ما تدخليش. واخا هو يجي يحضر ويقول لك اخونا حضرتي بارطاجي معانا، لا اخويا انا راه حلوا ليا مشكل، وكل مرة كيطرى ليا كيحلوه ليا، ماشي انت ما عنديش باش نفيدك، يعني بلا ما تسنى. ولكن اجي تقول لي وحنا هاني عنده في story الجاي. ودابا الاخوان، كاع الدراري اللي حاضرين وغادي يكونوا معنا في التايلاند هنايا دايرين فوق 100 K، وكاين اللي داير فوق 300 K، وكاين اللي داير فوق 500 K في période ديال 3 شهور، 4 شهور. يعني هاد الناس sérieux، هاد الناس يستاهل تبارطاجي معاهم هاد les solutions هادو وهاد les contacts هادو. وهاد ال network هذا ودخلوا من هاد ال network هذا. علاش؟ لان حنا الهدف ديالنا، هاد خونا هذا بان sérieux، نانفيستيو فيه فلوس، خصو stock، خصو تمويل، خصو اللي خصو يولي يجيب مليون دولار. داكشي اللي خاصو عندنا جيبو نانفيستيو فيه. يعني الاخوان تقول لي وحنا شفتي هما الاخوان هما داروا اكثر من 100,000 بلا ما يحتاجوا هادشي. كيفاش غادي تجيب les credit card قانونيا؟ ماشي تندوي على طريقه قانونيه، unlimited virtual credit card. كيفاش تورمي ال accounts؟ كيفاش هادشي غادي نبارطاجيو فابور الناس اللي بغات تبدا. المفيد.ma، lmofid.ma، غادي نبارطاجيو فابور. ها انت الاخ ولا الاخت، يعني غادي تشوفهم بعينك، غادي يجيو للطالون لك بزاف يقدروا يديروها بلا l'accès للمعلومه، بلا l'accès لل contact، بلا l'accès لواحد ال network ديالنا، بلا l'accès لهذا الشيء يقدروا يديروا اكثر من 100 K. اما داكشي اللي غادي نبارطاجيو في المفيد خاص دير به كثار. غادي نبارطاجيو des informations الاخر، غير راك باقي برا ال network، على حقيقتاش هاد الناس هادو بحال غادي يدخلوا دابا ان شاء الله ال network. ولكن حتى انت تقدر دير 100 K. والتحدي الجاي اللي بدا من 1 شهر 4، انا نبارطاجي معاك شي لعيبات من دابا شوية في ال PC. حتى انت يقدر تكون في التحدي الجاي، التحدي راه بادي بادي، يعني حتى انت يقدر تكون معنا في الاخر ديال شهر 8. حنا هاد العام هذا انا ويحيى باغيين انفيستيو في الناس اللي sérieux. ما يبقاش يقول لك لا عندي مشكل نشري stock، لا stock ضربوا على حسابنا. عندي مشكل في التمويل والفلوس تيتعطلوا عليا، لا، في نفس النهار تاخذ فلوسك. اشنو عندي مشكل باش ديال ال ads، حنا غنشارجو لك ال compte ال ads. انت عندي مشكل سدان، نسى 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 هادشي. ودابا اجي الاخ نبارطاجي معاك كيفاش تكون معنا شهر 8 الجاي في التايلاند وتكون من الناس المعروضين. سواء مشيتي لل compte ديالك في ال COD Network، سواء ال seller سواء ال affiliate. هكا دير ال compte تاع ال affiliate وهكا دير ال compte ديال ال seller، داير بحال هكا. خلينا المهم في واحد فيهم غادي تلقى التحدي راه déjà بدا، ها هو. مرحبا بك في التحدي الثاني. كيفاش باش تكون واحد من الحاضرين؟ غادي تلقى التفاصيل كاملة هنايا، اضغط هنا للمزيد من التفاصيل. ملي غادي تورك هنايا غادي تلوض لك la page بحال هكا، غتلقى التفاصيل كاملة ديال شنو خاص ان شاء الله باش تحضر معنا. بحال هاد الناس اللي غادي يحضروا معنا دابا غتكون واحد منهم، التفاصيل كاملة هنايا. وبالمناسبة درت هذا الفيديو هذا، راه كاينه واحد الخاصية جديدة في ال affiliate، انت اللي ممكن تحكم في ال prix باش كتبيع. وبلا ما نوصيك ديما COD Drop هنايا، ما تنساش الا كنتي داير seller معانا تمشي لل COD Drop، غتصدم من داكشي اللي غادي تلقاه هنايا، برودويات بثمن لا يصدق. بالمناسبة الاخوان، واحد السؤال مهم: واش كاع هاد الناس اللي كيديروا التجارة الالكترونية كيربحوا؟ واش دوك الارقام كاملين اللي كنشوفوا واش ربح؟ لا الاخوان. واحسن حاجة هو الاستفتاء اللي دار الصديق ديالي يحيى، هو هنايا غادي نبارطاجي معكم هنايا. انا غادي نبقى نشوف فيه في PC. راه كتشوف راه 21% ديال الناس اللي كيديروا التجارة الالكترونية كيخسروا. هادو اللي معنا في ال COD Network خدامين كيشيفريو وكيديروا اكثر من 1000 دولار. في 1000 دولار شحال؟ 21% فيها خاسرين. ولكن الاخوان راه ما يفوق 79% رابحين. وهاد 79% اللي رابحين راه مقسمة تمايا، راه 28% ديالهم كيدير اكثر من 20% الربح. هادشي بلا ما ندوي لك على وحدين اللي انا كنعرفهم شخصيا كيدير 30% الربح و40% الربح. حنا الاخوان شنو قلنا؟ الهدف ديالنا من التحدي هو نجيبوا الناس اللي داروا اكثر من 100 K. علاش؟ باش يوليو يديروا مليون دولار. الا ردينا كيدير مليون دولار وخليه يضرب منها اخويا 10%، راه 100 مليون هذيك في 3 شهور 4 شهور. راه الحماق هذا، راه ما كاين هادشي حتى في شي industrie الاخوان. هادشي الاخوان مشينا لواحد السيناريو اش غادي نسميه سلبي بزاف، يعني غادي نانفيستيو في خونا حنا stock وقت ما خصو فلوس ومول و budget وسربي ليه الفلوس ديالو اليوم، ما تقوليش تخلص كل سيمانه، وال budget ديال ال ads ديما ال compte ديالو مشارجي وكيسباندي، باش في الاخر كاع يدير 10%. شنو هي 10% اسيدي؟ ب 10% راه بزاف الاخوان. راه يولي حنا الهدف ديالنا هو ردو كيدير مليون دولار، 10% ديالها شحال الاخوان؟ راه 100 مليون. هذيك 100 مليون كل 3 شهور 4 شهور، راه الحماق هذا. راه الاخوان راه بعض المرات تنبقى كندوي على شي حاجة كتولي كتميع، بحال في كورونا سيمو لايف الكبير عطى 100 مليون. ماشي راه ما ساهلاش الدراري، راه style 100 مليون. راه كاين اللي حياة مو كاملة غادي يخدم ما عمرها تجمع عنده حتى 10 المليون في يديه. راه 100 مليون الا عطيتها فوقيت كورونا هكا بسهولة وعطيتها لخوت كثار منها، ما كنكومينيكش، عطيت كثار منها بزاف، ثلاثة المرات، اربعة المرات، خمسة المرات، اضعاف ديالي، ما كندويش بزاف لان انا الكبيرة الاخوان. الاخوان هي ما تميعوش وما تستاهلوش، ما تستسهلوش الارقام. على حقيقة دابا وليت كنشوف الدراري 20%، 30%. اه واه لا صاحبي، انا ضارب 100 مليون، يلا عندي فيها ثلاثه، بزاف اصاحبي بزاف. راه داسيه بداك الهيلمان ديالها كامل ودوك لوزينات ودوك الصاع تيضربوا على 6 7%. راه فراسك عرفنا بنادم اللي كيشريو، اللي ال département اللي كيشريو السلعه، suppliers ديال داسيا، وكينيغوسيو معاهم على l'inflation، الاثمنه كيطلعوا وداسيا خاصها تبقى محافظة على نفس الثمن وكذا، ولا تزيد شوية وكيتقاتلوا، تيديروا 6 7%، كيتضاربوا كيموتوا على قبل 6 7%. الدراري حنا في l'e-commerce ضارب بنادم 20%، 30%، لا قليله كذا، 10% هو قليله صاحبي. الا كنتي صغير راه ساهله الاخوان، تندو في ارقام صغيره، يعني قل من 100,000 دولار راه ساهل، حتى 100,000 دولار ساهل دير 43%. ملي تكبر راه 10% بزاف الخوت. تصور مليون ديال الدولار كدير انت فيه 10%، 20%، كاين دراري كيديروا، راه بزاف الخوت، راه بزاف. حاجة اخرى الاخوان، اللي زاد ميع هذا الشيء ديال ال e-commerce والفلوس وكذا هو الكمية ديال الدراري. شحال هادي كنت انا ودي، من بعد ولا جيل كامل كيدوي على التجارة الالكترونية في الخارج، الالاف الفلوس كذا، توريوك هما عايشين، اللي عايش في بالي، اللي عايش في تايلاند عايش في مختلف الجزر، اللي عايش في ماليزيا، اللي عايش هنا، اللي عايش لهيه، اللي عايش في الخليج، اللي عايش في دبي، وانت جالس محقور وما فهمتي. كتار كتار، ما شفتيهمش ايامات كان كيضرب 100 دولار في الشهر، ما شفتيش ايامات كان كيتعلم وكيضرب 200 دولار في الشهر. كتجي انت كتشوفو في ال chapitre ديالو اللي ولا تيبارطاجي معاك لي هذا الشهر هذا داير 30%، هو كيعيش. كاين الخوت شي وحدين تيبالغوا 60% بزاف. انا تنقول لك الاخ، لا الاخوان، ما تميعش، ما تسهلش الامور، ماشي بهذه السهوله. خصك تخدم، خصك تتعلم، خاصك تاخذ وقت. وراه غير 20% راه بزاف، 30% تنشوف عند بزاف الاخوان راه بزاف، راه طغيتو والله. راه الاخوان ما تبقاوش تسهلوا الامور، ما تسهلوهاش. واهم حاجة واخر حاجه، ما تقارنش راسك، ما تقارنش راسك. عارف دابا كاين واحد الازمة ديال المقارنة كبيره، لان كاينين الالاف ديال الشباب، كاين هذا وهاد فلان وهاد فلان، وباقيين صغار، واللي في الثلاثينات واللي في العشرينات، واللي يلاه داروا 18، يلاه داروا 19. الدراري كيدويو الفلوس، ال e-commerce في الخليج خربناها، كاين ما يدار في الخليج، شنو كدير انت؟ ال e-commerce في الخليج، ال GCC تبلبلات. هاد الدراري هادو كتشوفهم دابا ملي كيبارطاجيو تصاورهم هنايا في البحوره الواعرين، الجزر الواعرين، المالديف، تايلاند، بيبي ايلاند، كولانطا، الحياه، بالي. لا، خاص تشوف هادوك الدراري شحال هادي كانت مقاوتيت عليهم، فهمتي؟ ما قلتش لك مقاوتيت عليهم، ما شتاش ديك الساعه. انت في خدمتك، خدم على راسك، développer راسك شوية بشويه، تعلم. وراه خاص ترجع، حتى هما شحال كانوا كيتعلموا، خاصك دابا انت تتعلم، وبركة من المقارنه. وراه كاين ما يدار، وخدم على راسك الله يرضي عليك، وبركة من المقارنه.